الابيزود تتبدا ببرون وجيمي. برون اللي بين على انه اعتقد جيمي غير حيت انه باقي ما عطاش داكشي اللي كان وعدو به، وتيقول ليه على انه ما غادي يخلي حتى واحد انه يقتلو من غير الا عطاه هذاك الشيء اللي كان وعدو به. من بعد براسو يموت، يبقى حي شغلو هذاك ليسونسي عند برون هو يتخلص وياخذ داكشي اللي تيبغي وداكشي اللي وعدو به جيمي والصلاه على النبي. من بعد جيمي بدا يتسري مع داكشي اللي كان طرا. دينيريس اللي استعملت غير درانغو واحد ودارت هادشي كامل، الا استعملات لي تخوا كاملين في دقه واحده وزات عليهم دو دراكون العام لاش غادي يطرح. من بعد تيبين تيريان اللي تيتسركل في الجون دو باطاي، تيبان ليه لو ماساكر اللي دار، الناس اللي ماتوا حتى حاجه ما شاطت، لا خيل لا لي كونفوا لا الناس، وغير شويه ديال لاغمي ديال لانيستر اللي بقاو جمعتهم دينيريس عطاتهم واحد لا بروبوزيسيون اللي هي انهم سوا يوليو معاها يتبعوها واعترفوا بها كملكه سينو غادي تقتلهم. وهذا الدير هذا تيبان ليا لوجيك بزاف، ما تعطيهمش لو شوا انهم يفكر بزاف، خص بنادم يعرف في البلاصه شنو غيدير، سوا غيولي معاها سوا غادي يموت. ما كاينش داك البلان ديال نشد داك بريزونيي عندي تطرطاب وتجي تقول لي فوالا انا غنولي معاك، انا غنخدم لصالحك من الدقه الاولى معايا ولا ما معاياش. في الاول بان واحد الفئه اللي نقدروا نقولوا على انهم ثقوا في دينيريس وركعوا عليها، وشي فئات شافوا غونديل طاغلي وولدو تيتحرقوا عاد ركعوا. وهنايا رجعوا لافير ديال غونديل طاغلي وولدو اللي كنا لاحظنا في الابيزود واقيلا ثانيه واقيلا ملي كان جا جيمي على انه غلط في السميه ديال ديكون وقال لي غاكارد. عقلتو لك كنا قلنا على اساس هذاك الخطا ما جاش هكاك وازاخ، مي جا باش يفكر شنو كان طرا لغايكارد اللي هو جد جون سنو اللي هو بابا سنيد ستارك. بحال بغاو يبينوا لنا على ان ديكون وطاغلي غادي يكون عندهم نفس المصير لانهم غادي يتحرقوا من عند دينيريس. ايفيكتيفمون داكشي اللي طرا تحرقوا وطرا ليهم نفس لافير اللي كان طرات لغايكارد وولدو. ابري تيبين جيمي اللي خدم لا تكنيك دو تيليبورطاسيون باش يقدر يتحول من بلاصه لبلاصه غابيدمون، تيمشي عند ساسي باش يقول لها فوالا لان دينيريس مشاهده بزاف عندها لي دوطراكي عندها لي دراغون وما نقدروش نديمو قدامها، وهي تجاوبو بان بلوغ لي طايغيل زائد لا بوك دو فير تقدر تشري لي ميرسونير دي جولدن كومباني باش يقدروا يعاونوها في لاغير. ولا ميم شوز تيعاود لي يقول لها بلي ان التقوى في وستيروس ما تقدرش توقف قدام دينيريس. وسي لوجيك جولدن كومباني كاين فيهم هما 11000 واحد، ما غاديش يديمو قدام لي دوطراكي ولي دراغون، وهادشي بلا ما ندويو على لي زانساريد وبيان لي زيماكولي. وفي نفس الوقت يقول لها لان اورينا طايغيل هي اللي قتلت جوفري وماشي تيريان. من بعد في هاد لاسين اللي واعره بزاف تيبين لنا لا بريزونطاسيون ديال دروغو اللي هو الدراغون كبير ديال دينيريس اللي وصلت به للدراغون ستون. هنا كيفاش وراونا هاد لا بريزونطاسيون ديال الدراغون بلي زيفي بلانيماسيون ديالها، تحس بانك انت كمتفرج تحس بهذيك لاسين بحال راه بصح بحال داك الدراغون راه كاين فريمون ان دراغون غير في هاد ليستوار هادي، ماشي غير واحد لي زيفي ولا واحد تروكاج اللي كاين ورا هاد الانيماسيون. من بعد تيبينوا لينا على ان جون سنو هو لا تخوازيام بيرسون اللي قدرت توصل لي دراغون ديال دينيريس. سي نورمال حيت جون سنو ان طاغاريان لو دراغون شم فيه لو سون ديال طاغاريان وخلاه يقرب ليه ويقيسو، وغادي تقول لي على ان تيريان حتى هو قدر يقيسو، وغادي نجاوبكم باللي ان تيريان حتى هو ان طاغاريان. ما بيناش في لا سيري ولكن في الكتوبه كاينه واحد لا مونسيون باللي ان خوانا ماما تيريان ومرات تايوان لانيستر كانت عندها واحد العلاقه مشبوهه مع ايغيس 2. ونقدروا نفسروا هذاك الكره اللي كان ديال تايوين لانيستر ولدو تيريان جاي من هاد لافير هادي، حيت ان تيريان ولد ايغيس 2. وفي الاخر ديال هاد لاسين تيبين على ان سيرجو غوصل لدراغون ستون ورحبت به دينيريس عندها. من بعد تيبين لنا بغان تيستعمل لو بوفوار ديالو اللي تيقدر بخلاله انه يكونترولي لي كوربو وصيفطهم اودولا دو لا ميور باش يشوف فين يقدروا يوصلوا لي مارشور بلون. هنا تيبين على ان لي واتش وركرز قربوا بزاف الايست واتش، وان ذا نايت كينغ قدر انه يحس بلا بريزونس ديال بغان من خلال هذوك لي كوربو وقدر يديزاكتيفيتي هذوك لو بوفوار ديالو. من بعد بغان تيعلم المايستر ديال وينترفيل بانه يصيفط لي كوربو لويستيروس كامله، هكا كاملين غادي يتوقعوا بان ذا واتش وركرز قربوا بزاف لي ميور. من بعد تيبين على ان لي كوربو اللي كان صيفط المايستر ديال وينترفيل وصلوا للسيتاديل، المهم كيفاش وصلوا الله اعلم داك الشيء، دغيا بسرعه البرق دغيا تيوصل لي ميتر ديال السيتاديل ما تيقوش الهضره ديالهم، قال لك حكا راه غير الناس ديال لو نور شربوا بزاف ولا جاهم البرد اللي خلاهم انهم يفكروا بالطريقه هذه وانهم يامنوا على اساس كاين واحد لونجي جاي من لو نور سميتهم لي وايت وركرز اللي كان بالنسبه لهم هما غير واحد الخرافه.
ولكن تيجي سامويل طاغلي باش يشرح لهم على ان الهضره ديال بروندون ستارك ولا بغان صحيحه وانهم خصهم يامنوا به وامنوا بالهضره ديالو ويثيقوا به. مي لي ميستر ديال لا سيتاديل تيجاوبوا تيقول على ان هادشي واقيلا غير بلان دايره دينيريس باش انها تلهي الناس ديال لي سود لي صيفطوا لاغمي ديالهم لو نور وهي تقدر تستولى على الاراضي ديالهم فاسيلمون او غابيدمون. من بعد تيورونا القدرات الخارقه ديال سيفاريس لانه يقدر يقرا لو ميساج سيري اللي مصيفطو لبغان الخوت جون سنو او ميم طون تيبينا جون سنو اللي وصل الميساج وقرا لان اغيا باقي حيه بغان حتى هو باقي حي او ميم طون تعرف لان لي مارشور بلون قربوا بزاف وبيان لي وايت وولكرز قربوا بزاف الايست واتش. وكما تنعرفوا على ان جون سنو لا ملي عنده ما تقدرش توقف بوحدها قدام لو دونجي ديال لي وايت وولكرز ودينيريس ما تقدرش انها تعاونو في الوقت اللي باقا كاينه الحرب بينها وبين سيرسي. وهنا فين تيبان تيريان باش يبروبوزي عليهم انهم يقلبوا على واحد الطريقه يقدروا يوريو بها سيرسي لان كاين واحد لو دونجي ديال لي وايت وولكرز جاي من لو نور باش يقدروا حتى هي توقف لي بريباراسيون ديالها ضد دينيريس وتكونسونطرا حتى هي في لو نور. ولا بروبوزيسيون هي انهم يمشيو يجيبوا واحد من هذوك لي مارشور بلون يصيدوه ويجيبوه لكينغز لاندين باش تشوفوا سيرسي وتامن بهذه القضيه هذه. والانترميديير اللي غيكون بين تيريان وسيرسي هو جيمي حيت هو الوحيد يقدر يقبل على انه يتلاقى مع تيريان ويتسمع ليه وميم طون يقدر انه يعاونو في هاد لافير هادي بزاف. وهذاك الشيء اللي طرا نيت تيريان تيمشي لكينغز لاندين مع سير دافوس تيرين تتلاقى مع خو جيمي وسير دافوس يمشي باش يقلب على لو باتار ديال روبير باراتيون غاندري اللي كيما شفنا لانه خدام ان فورجورون تيصايب لي زارم ديال لي لانيستر واش بان لنا لانه قبل غابيدمون لوفر ديال دافوس لانه يمشي معاه دراغونستون عند سنو. وتيرين لقى برون مع خو جيمي في الريد كيب. اللقاء اللي كان طرا بين جيمي مع خو تيرين تيشرح ليه على ان دينيريس غادي تربح هاد لاكير وتيقول ليه على انها عندها واحد لا بروبوزيسيون غتعطيها لسيرسي الى قبلاتها غادي تقدر توقف لاطاك ديالها على كينغز لاندين. ابخي جيمي تيمشي عند ختو سيرسي باش يشرح ليها لو ديتاي ديال لا كونفرساسيون اللي طرات بينه وبين تيرين مي سيدي تيبين على ديجا عند الخبار على هاد اللقاء اللي طرا بيناتهم ونقدروا نقولوا على كيبرن ماشي تقول حتى حاجه في الريد كيب حاضي كلشي وتتقول ليه لانها غادي تقبل لي كونديسيون اللي غتعطيها دينيريس وعندها شي بلان غادي توجدهم في الوقت اللي غادي تقبل هي هذيك الهدنه اللي غديرها بينها وبين دينيريس. من بعد تتقول جيمي لانها حامله منه وهذا البلان هذا ما يمكنش يقدر يكون بصح لان في الشرح اللي كان دارج هذيك لا سورسيير لا فيزيون ديال سيرسي كان قالت لها بانها غادي تولد غير 3 وغالبا ديال ليستوار ديال انها اونسانت غادي تكون غير بلان باش تبقى شاده جيمي حداها سيرتو لان داش تحس ان جيمي داكشي بعاد شويه ولا حاضي منه بزاف. غاندري وسير دافوس يمشيو على جون سنو وهنايا فين تيبان لينا اللقاء ديال غاندري مع جون سنو. هاد اللقاء تفكرنا بنيد ستارك وروبير باغاتيون. خصكم تعرفوا ان نيد ستارك وروبير باغاتيون كانوا كبروا بجوج وتربوا بجوج في الفيل عند جون ارين اللي هو كان الهاند اوف ذا كينغ ديال ايغيس 2. وهنا غاندري تيقول جون سنو على انه تيميتريزي الهامر بلاصه السيف والهامر هي نفس السلاح اللي كان تيستعمل روبير باغاتيون في الحروب ديالو. من بعد جون سنو وسير دافوس غاندري وسير جورا تيشدو الطريق ديالهم فيغ ايست واتش فين كاين تورموند. انفوسلو تيبان لهم على ان تورموند شاد لي فراترنيتي سون بانيير وبيان لي برادر هود اللي معاهم ساندور كليغان و بونديك دونداريون اللي تا هما جابتهم هذيك لا فيزيون ديال ساندور كليغان اللي شاف في ليبيزود الاولى الاستواس باش هما يمشيو يتقاتلوا مع لي وايت وولكرز. وجون سنو قبل على انهم تا هما يمشيو معاه حيت سي نورمال السيد ما عندوش السي ديال لي جون يمشيو معاه لانه يجيب واحد من هذوك لي وايت وولكرز. وفوينترفيل تيبان لينا لانه واحد لا زيزاني بدات نايضه تمايا لي زاليي ديال لي ستار كلشي بدا تينوض تيغوات. بغينا جون سنو هنايا في لو نور ما بغيناش يكون عند دينيريس وسانسا ما قدرت دير والو معهم من غير انها تبقى ساكته باش ما تقدرش انها تخسر واحد من لي زاليي ديالها. مي اغيا تيبان ليها لو كونترير على ان سانسا باغا تنوض هذيك السطا وعجبها لانه هذيك السطا ينوض باش تحيد جون سنو من لو ستاتيو ديال سينيور دي نور. وتيبان لينا لورد بيليش اللي ما قدرش انه يدخل بين سانسا و جون سنو وما قدرش انه يدخل بين جون سنو وبغان
بقات ليه غير اغيا وسانسا، وهذاك الشيء اللي كان طراني تدخل بيناتهم فاسينمون بلا مشاكل بلا والو، وقدر انه يزرع الفتنه بيناتهم بعد ما كان خدا واحد اللي كانت صيفطات سانسا في السيزون 1. من بعد ما كان روبير باغاتيون مات وكان نيد ستارك حتى هو كانوا عدموه، كانت كتبات واحد لا لاتر من بعد ما بزات عليها سيرسي ولورد بيليش وفاريس لورد فاريس انها تكتبها وتصيفطها لخوها لغوب ستارك. وهاد لا لاتر كانت قالت لهم فيها لان روبير باغاتيون مات وان جوفري هو لو روا وان نيد ستارك كان ان تريتر، هادشي علاش قتلوه. وهاد الرساله هادي من قراتها اغيا اوتوماتيكمون غادي تكونفيرمي هذاك الشيء اللي تفكر فيه، لان سانسا ما حاملاش جون سنو كوم سينيور دي نور. من بعد فهاد السيتاديل تيديونا عند سامويل طاغلي وغيليك اللي قرات واحد لو باساج اللي فريمون كي ماركي هاد ليبيزود هادي، اللي هو لان جون سنو ماشي ان باتار، وان العلاقه اللي كانت دازت بين غيغار طارغاريان ولينا ستارك كانت قبل منها واحد لو مارياج اللي كانت دان في دورن. من بعد ما كنا عارفينه غير ان طارغاريان، ولكن ما كناش نشكو على انه باتار. مي جات دابا هاد ليبيزود هادي باش يبين لنا ان جون سنو ماشي ان باتار، وانه هو لي غيتي ليجيتيم ديال لو ترون دو فير. لا سيرسي لا دينيريس ما عندهم الحق في هاد لو ترون دو فير من غير جون سنو. هكا حنا كناش نعرفوا هاد ليستوار، ولكن الناس في لا سيري باقي ما عارفين حتى حاجه من غير هاولاند ريد اللي هو بوات ميرا او بران اللي تنتسناو على انه يقول جون سنو هادشي ملي يتلاقى معاه في وينترفيل. هاد الهضره هادي كامل اللي كانت داز قدام سامويل طاغلي مدا ما جاب فيها، حيت السيد كان تيرمو معصب من لا رياكسيون اللي كانوا داروا معاه لي مايستر ديال لا سيتاديل. وهكا تبين السيد قرر على انه يرحل من لا سيتاديل ويرجع لوينترفيل باش يقدر يعاون جون سنو في هاد لافير هادي ديال لي وايت وولكرز. قبل ما يخرج دا معاه بزاف ديال الكتوبه، ونقدروا نقولوا على ان يقدر يلقى فيهم شي حاجه اللي قدرت تنفعو. واخر سين تيبينوا فيها جون سنو وليكيب ديالو غاديين اودولا دو لا ميور باش يقدروا يصيدوا واحد من لي وايت ووركرز ويصيفطوه لكينغز لاندين عند سيرسي باش انها تسيق هاد لافير هادو وتقدر تعاونهم. وهنا في هاد لو ديبار هذا كانوا عطاونا انهم كاين 7 الناس بحال بغاو يرجعوا لينا هذيك لا تيوري ديال ازورا هاي. ما نقدروش نعرفوا واش فريمون هاد 7 هادي معهم ازورا هاي ولا هما كاملين ازورا هاي. غادي نتسناو لي زيبيزود اخرين هما اللي يقدروا يعطيونا بزاف ديال لي زانديس اللي نقدروا من خلالهم نقدروا نعرفوا ونقدروا ايدونتيفيو شكون هو ازورا هاي. فوالا الحلقه ديال اليوم سالات، نتمنى لانها عجباتكم. الناس اللي غادي يشوفوا لا فيديو ما تبخلوش علينا بجيم وتابوناو وبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش تقدر توصل بزاف الناس. تهلاو في راسكم والله يعاون.